l'utilisation de suivi 3D ou l'utilisation de Mocha pour générer la scène. Donc ce que je vais importer les fichiers DOLI. Les fichiers DOLI sont des séquences d'images. Je vois des séquences d'images. Les séquences d'images qui sont 0 à 737. Pour importer la séquence de vidéo, il suffit de faire l'importation de la première image. La première image, le numéro de code est 0000. En faisant ouvrir l'importation que tu as mis. اللي كنشوف هنايا كنلقى بلي ان ما عنديش l'icône اللي كيعبر لي على هاد les images sont بحال une succession d'images 1 2 3 ماشي غير une seule image وحده. Je vais créer une composition, la composition d'Yali, avec l'utilisation d'un CTRL K. Je clique sur le bouton ou composition setting, le frame rate, la cadence d'image il a 30 donc j'ai plusieurs possibilités. Il a la cadence d'image 29,37 17 il a plus ou moins عندك la séquence vidéo ديالي la taille ديالها c'est 24 18 secondes. لان هاد لا سيكونس فيديو عندي طويله غادي نحاول نقص منها من الاخر ديالها. دونك غادي نقتصر على واحد 10 سكوند كتمشي من هنايا غادي نقتصر على هاد على جوسكا يسي المسائل ديالي. دونك جي في تيرميني تقريبا هنايا bien نبقى حتى ل 10 سكوند باش نقطع لا كومبوزيسيون ديالي الورك اريا. غادي نمشي نكليكي على البوطون دروا في هذا لومبلاسمون وكنعمل تريم كومبت ورك اريا. لاسباس دو طرافاي ديالي نقصتو ما بقاتش عندي 30 سكوند رجعت غير 10 سكوند. عندك بور فير لو تراكينغ اون 3 دي عندك ملي كتكون عندي لا في هكا ستي في ستاندار كيمكن لي نمشي للورك سبيس ديالي لاسباس دو طرافاي ديالي وكنغير من ستاندار نرجع ل تراكينغ 3 دي. دونك غادي بور نعملو تراكينغ 3 دي غادي نمشي لموشن تراكينغ. الا ما كانتش عندي دارة هادي واخا انا في موشن تراكينغ كنت لعبت في لاسباس ديالي كيمكن لي نمشي لهنايا موشن تراكينغ كنعمل له ريزيت موشن تراكينغ باش كتكون المسائل عندي مقاده. تراك كاميرا كيمكن لي نمشي هنايا في كنكليك على لا فيديو ديالي على لاكوش وكنمشي للافي. في افي وشنو عندي بيرسبكتيف وعندي 3 دي كاميرا تراك. عندك 3 دي كاميرا تراك اللي كاينه في بيرسبكتيف كيف هاد تراك كاميرا سي لا ميم شوز. دونك عملوا تراك كاميرا كتبدا هنايا اناليزي والاناليز غادي تكون في الباك جراوند غادي تكون في الخلفيه. صافي دير كيمكن لي نخدم نعمل دوطر شوز والاورديناتور كنخليه اناليزي. كنلقى هنايا بلي كيبدا هاد لاكوش ديالي توضع عليها واحد لافي. هاد لافي هو 3 دي كاميرا الان il est en train d'initialiser les choses. après غادي يبدا يعمل لاناليز نتاع لا سيكونس ديماج ديالي وحده بوحده. كنجي نشوف هنايا بلي كيبدا في 0% دابا في فريم 4 5 غادي يبقى كيتمشى حتى يكمل لاناليز ديالو كامله. غادي ياخذ لنا هذا ان بو طون مي il faut avoir un peu de patience. une fois l'analyse terminée كيعطيني دي بوين. هاد لي بوين هما اللي يعمل لهم لو سويفي. كنمشي كنشوف اولون تاع توت لا سيكونس فيديو كيقلب على لي بوين اللي ما كيتشونجاوش لي بلاص ديالهم في لي سيكونس كاملين. دونك هادو هما لي بوين تاع لي سويفي ولا تاع التراكينغ. هادو اللي هنايا كيجيو على الحيط هادو اللي هنايا كاين على الارض هادو اللي هنايا ça devrait être sur le panneau. donc عندي هنايا sur le panneau عندي هنايا sur le mur.
دونك ملي كنجي نشوف هاد لي بوين دو تراكينغ هادو، هاد لي 3 هادو هنايا ما خدامينش عندي لان عندي زوج في لو مور وزوج في البانو وواحد في المور. هادي صوف سي الا بغيت نعمل نكتب شي حاجه اونتر لي دو او نعمل شي حاجه اونتر هاد لي دو زوبجي. بغيت نكبر هاد لي بوين تاع التراكينغ، كيمكن لي نمشي نشوف تراك بوينت سايز، كنمشي كنكبرهم، كيكبر لي بوين، كيكبر بعد لي بوين اللي هنايا لانهم كانوا قراب، وكيكبر لي بوين اللي بعد كيخليهم صغار. دونك هاد لو بوين كيمكن لي نعمل له ديليت سوبريمي لا ما عندي ما ندير به، غادي يولي يعمل سولفين كاميرا باش يولي اورغانيزي المسائل، لان هذاك لو بوين ما كانش ان بوين دو تراكاج مزيان، ما كانش ان بوين دو سويفي اللي هو مزيان. كيمكن لي نغير لا طاي نتاع هاد لو ديسك اللي كنشوف به لو تراكينغ ديالي، كيمكن لي نمشي نكبرو. دابا لو ديسك كبر او كنمشي كنصغره، دابا كنلقى بلي ان لو ديسك ديالي صغار، غادي نرجعو 100%. دونك سي جو فو écrire quelque chose على لو مور، دونك ما غاديش نختار هاد لي بوين، ما غاديش نختار هاد لي بوين، دونك ناتوريلمون غادي نختار هاد لي بوين هادو. الا بغيت نكتب شي حاجه على الارض، جو في اسيي انني نلقى دي بوين اللي هما كي فون مزيان مع لا بيرسبكتيف اللي عندي. دونك هادو سون دي بوين اللي كيتماشاو مع الارض. بور شوازير لي بوين اللي غادي نخدم عليهم، كنختار الشكل وكنعمل اونتر، كنكليكي على لو بوطون غوش تاع لا سوري. اون فوا كنكليكي على لو بوطون غوش تاع لا سوري كيقول لي بلي ان هاد لي بوين راهم مزيانين. بور افيني هاد لو ديسك ديالي كيمكن لي نزيد دوطر بوين، جو كليك على شيفت و جو شوازي دي بوين دوطر اللي كيمكن لهم يافينيو لي لو ديسك ديالي. دونك عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 تاع لي بوين اللي ضفتهم هنايا. بور سوبريمي شيفت وكنكليكي على الاخر سا سوبريم. كاين اون اوتر ميثود، جو كليك على لو بوطون تاع لا سوري و جو ديتور لا زون اللي باغي نعمل عليها ناخدها كوم ريفيرونس. هاد لو ديسك هذا كيمكن لي نكليكي في الوسط ديالو كنحركو اون فوا كنتمشى بور فوار سي لا سيرفاس ديالي هي هذيك. ملي كنمشي باغ اكزومبل الارض سور لو سول، جو في شوازير دي بوين اللي كيكونوا شويه مزيانين. دونك اسيون دو فوار هادو. دونك كيمكن لي ناخد 10 كنمشي مع لو سول، غادي ملي كنمشي il va faire comme une perspective، كنلقاو بلي كيمشي وكيجي. دونك سا بوري اتر دي بوين اللي هما مزيانين هادو. دونك نمشي للحيط، جو في بروندر هاد لي 3 بوين، كنمشي نزيد معاهم ان كاتريام بوين، كنمشي لو سونتر وكنكليكي لو بوطون دروا، كيعطيني لا بوسيبيليتي انني نكريي سوا دو تكست سوا دو سوليد سوا ان نول افيك دي كاميرا، سوا واحد شادو كاتشر افيك كاميرا وضو معاها. Donc je vais essayer de créer واحد le solide. Une fois je crée هاد le solide الآن il est figé مع هذاك مع الحيط. Donc ملي كنعمل la prévisualisation on va voir. كنلقى بلي ان لو سوليد كيتمشى مع الحيط بحال اللي راه لاصق مع الحيط تماك، لكن المشكل اللي صرا انه غطى لي على هذا البانو وغادي يغطي لي على الشجره وغادي يغطي لي على هاد لا سيرفاس اللي هي بالساج. دونك مازال لاصق مع البانو. كون فا فير هاد لو سوليد اللي عندي هنايا ملي كنكليكي عليه كيقول لي ها هو لو سوليد ديالي، جو في كليك على لو بوطون دروا وغادي نمشي نعمل اون بري كومبوزيسيون، او كنمشي للايرز وكنمشي في الاخر كنلقى بري كومبوزيسيون ولا كنعمل كونترول شيفت سي. دونك ملي كنعمل كومبوزيسيون غادي نحاول نخلي كلشي لي زاتريبي مع لا كومبوزيسيون وغادي نعمل اوكي. دابا رجعت عندي هادي سيت اون كومبوزيسيون ابار، هادي سيت اون فيديو، هادي سيت اون كومبوزيسيون في وسط لا كومبوزيسيون ديالي. دونك كون جو في دوبل كليك جو رونتر في لا كومبوزيسيون اللي فيها لو سوليد، هادي كيمكن لي نعمل فيها اي اضافات بغيت. لوطر كومبوزيسيون نتاع التوتوريال هي هادي. دونك هادي سي لا كومبوزيسيون جلوبال. ملي كنعمل دوبل كليك جو فوا انني كيمكن لي نفتح لا كومبوزيسيون لا سو كومبوزيسيون اللي كاينه في لا كومبوزيسيون جلوبال، وكان يمكن لي نعمل عليها دي موديفيكاسيون.
parmi les modifications كيمكن لي انني نعمل في عوض هذه كيمكن لي نعمل une vidéo. غادي نمشي نشوف projet كنجي on va importer une autre vidéo sur la bibliothèque pour importer une autre vidéo. Je vais importer la vidéo هذه وغادي نضيفها la composition الثانية. دونك كيمكن لي نكبرها كيمكن لي نصغرها. دونك ملي كنمشي للتوتوريال ديالي كنلقى بلي ان لا فيديو راه لاصقه مع الحيط. ملي كنتمشى كنلقى بلي ان لا فيديو سي كوم ان اكرون تما كاين. كيمكن لي ندير بليزيور فيديو غير غادي نعملها دوبليكي باش تبقى تتماشى لان حبست لانها تسالات le temps ديالها. J'ai dupliqué la vidéo avec CTRL T. On peut dupliquer les vidéos diagonales. D'abord pour allonger la durée de la vidéo. Mais quand on a la prévisualisation. قبل ان la vidéo تما كاين راها لاصقه على le mur. كنتماشى on se déplace ou la vidéo في la position ديالها. ce que je vais faire في عوض هاد les vidéos هادي وفي عوض هاديك le solide je vais ajouter واحد le texte هنايا comme un graffiti. donc je vais écrire du texte. Le texte كيمكن لي نشونجي لا كولور ديالو. comme je peux changer la police diallo. Donc on a changé la police. Le texte il est écrit ici. Je peux changer la taille de hadi. Quand on clique على S, on choisit la couche hadi. S كيمكن لي نعمل upscale كيمكن لي نكبرها في لا taille ديالها وكيمكن لي نغير في المكان ديالها sans aucun problème. دونك ملي كنتمشى كنلقى بلي ان لو تكست ديالي كيبقى لاصق تما كاين. غير المشكل اللي قلنا انه كيجي فوق البانو. Pour incruster le texte à le mur, كيمكن لي نمشي لي مود وفي لي مود كيمكن لي نعمل ان مود اوفرلاي. في هاد الحاله كنلقى بلي ان لو تكست كيبقى لاصق على الحيط. اللي بقى لي دابا انني نعمل هو انني نعمل ان ماسك على هاد لي زوبجي اللي عندي. كيمكن لي نعمل لو ماسك باغ موكا. غادي نمشي لانيماسيون وكنمشي كنعمل تراك ان موكا افتر ايفكتس لانني مانستالي موكا برو عندي هنايا. موكا افتر ايفكتس يسامبل كل عنده مشاكل مع كيخلق شي مشاكل. دونك جو في لونسي موكا برو. je vais importer هاد le texte هاد la séquence vidéo وغادي ناخد لا تاي نتاع هادي اللي عندي اللي هي شحال عندي 10 سكوند دو فريم وغادي نستعملها في التراكينغ ديالها في موكا برو. عندي 10 سكوند 3 فريم. Voilà la fenêtre de Mocha Pro. Je vais importer avec la séquence vidéo. En important la séquence vidéo. خصني نحطها هنايا لأن لا séquence vidéo ديالي كانت فيها 30 فريم بير سكند. دونك هنايا خصني نحطها مزيان سينو le suivi ديالي مخادش يكون bien fait. donc l'importation de l'objet ديالي نتاع la séquence vidéo ديالي هي هذه. donc كنستعمل لي touche Z. la touche Z كنستعملها pour le zoom ou la touche X كنستعملها pour déplacer.
Donc je vais faire un zoom où je vais tracer l'X-Spline. Je vais créer le détourage dans le panneau. Donc je clique, quand je vais le bouton de la souris, quand je clique sur le deuxième emplacement, un X pour me déplacer, un Z pour zoomer, je clique, je fais le détourage, je clique, je fais le détourage, je fais affiner les choses. X pour déplacer. هنا غادي نكثر شويه لي بوين لان عندي هنايا هذا سيت ان سيركل بور باش يتافينا غادي ندير فيه شويه ان بو واحد لو نومبر كبير تاع لي بوين واخا انني خصني نعمل ان نومبر قليل تاع لي بوين بور كو لو كالكول كيكون خفيف في موكا. un point pour stopper le détourage, cliquez le bouton droit à la souris et le détourage qui est. Quand je chauffe c'est comme la courbure. عندي un point, عندي deux points. هاد le point كيتحكم في المكان اللي غادي تكون فيه كتبدا فيه المسائل، وهاد le petit point كيتحكم لي في لا كوربور اللي كاينه. اون بليس دو سا هذا كيتحكم في المكان اللي غادي يعمل عليه لا ريشيرش في التراكينغ. دونك هادي عملتهم دو اونغل، هادي جو في فير ان اونغل droit كنجبد jusqu'au bout. دونك هادي خصها تطلع شي حاجه هادي شويه. Donc là je veux ajouter un point à l'endroit et je le déplace. Pour supprimer un point, je clique à les désactivate. Je clique à les points désactivate. جرب باش يكون هذا ايكو هادشي هنايا. Je vais essayer d'affiner la courbure. Je vois bien le tracking d'Eli, il est bien fait. On va faire la même chose avec l'arbre. لأن الكتبة غادي نديرها على الحيط هذاك الخطر كيمكن لي نعمل لو ديتوراج غير تاع لو ترون. on voit ce qui me reste maintenant à faire هو أنني نبدأ le suivi.
voyons voir ملي غادي نعمل لو تراكينغ هذا غادي يبقى كيتمشى. Maintenant il calcule كيمشي image par image. الآن لو تراكينغ راه كيتعمل إيماج باغ إيماج. وصل لهاد لو بوين هذا كنشوفو أنه كيتمشى. هنا ملي كنجي نشوف عندي زوج تاع لي كوش. لا بروميير كوش غادي تكون بور لو بانو و لا دوزيام كوش اللي راه دابا سيليكسيوني هي بور لاربر. عندك هاد لونغروناج اللي هنايا كيقول لي بلي انه كيعمل لو تراكينغ على هاد لوبجي هذا وهاد لوبجي هذا. الا كنت عملت ديجا لو تراكينغ على شي اوبجي وبغيت نضيف ان اوتر اوبجي كيمكن لي نزول لو تراكينغ على لوبجي اللي هو ديجا لو طرافاي ديجا معمول عليه. دونك اون فا arrêter un peu le temps باش نو. À tout moment je peux stopper le tracking ou je peux l'affiner إلا صرا شي مشكل. باغ اكزومبل هنايا في هاد لو 30 اب غادي يبداو المشاكل اللي كيبانو هنايا. وهنايا غادي هذا ملي كيخرج على الاخر غادي يلفا مدوني واحد لو بيب ملي كيقول لي بلي انا خرج على لاسباس تاع لو تراكينغ. دونك دابا كيمكن لي نحبس لو تراكينغ سون اوكان بروبليم. لو تراكينغ تعمل جوسكا الفريم 201. دونك موكا برو كيمكن لي نعمل ليكسبورتاسيون تاع لي دوني ديالي. ملي غادي نعمل ليكسبورتاسيون جو في ليكسبورتي كوم شيب تايتو. غادي نمشي نكسبورتي كلشي لي كوش اللي عندي all layers ولا all visibles. كيمكن لي نكسبورتي كوش باغ كوش. عندك هنايا شنو غادي نمشي نكسبورتي موكا شيب فور افتر ايفيكتس. كنلقى بلي ان موكا برو عنده انه لا بوسيبيليتي اكسبورتي بور فاينل كارت pour Nuke, pour Flame Gmask, pour Shape, pour l'autre Shape. Donc, je vais exporter pour Mocha After Effects. Je vais copier les données d'ILI, le clipboard, le presse-papier, le texte, le projet d'ILI. Je vais créer une new composition, new layers, la couche jadida. La couche va être comme un solide. Le solide, je vais le faire en blanc. Je vais m'assurer que je vais le début. On a soit CTRL V ou on a Edit Paste. Donc je vais coller avec les données. Les kent, Mocha Pro. D'abord, les kent Misha. La séquence vidéo d'Eli. كنلقى بلي ان هادوك لي زوبجي اللي عملت لهم التراكينغ ديالي حتى هما كيتمشاو مع لا فيديو ديالي. هذا سيت مات هذا. دونك اش خصني ناخد لي زيماج اللي كانوا عندي لتحت كناخدهم من ليماج الاصليه. دونك ليماج الاصليه غادي نمشي نعمل لها كنترول دي كنترول دي باش نعملها دوبليكي او كنمشي لإديت وكنعمل دوبليكيت. دونك سوا كنترول دي ولا نمشي لإديت دوبليكيت. هاهي دونك كناخدها هادي وكنحطها جوست اون با نتاع لو مات ديالي. لو مات ديالي هو هذا.
Donc ce que je vais faire, je vais couper هاد الشكل هذا من l'image اللي هي تحته juste تحته. donc je vais choisir من هنايا من track matte. الا ما كانتش عندي track matte ظاهره ça veut dire سواء ان هذه ما ظهرش سواء ان هذه ما مخدمهاش. donc سواء كنكليكي على هذه باش نظهر لو track matte ديالي، او كنعمل توغل سويتش مود باش نظهر لو track matte ديالي. اهو كنمشي كنقول له هذا غادي تاخذ لنا الشكل من ليماج اللي الفوق. كنلقى بلي انها تقطعت، هادو كيخدموا دونك اونصومبل. كنمشي كنظهر المسائل الاخرى اللي عندي. دابا لو بانو والشجره راهم فوق لو تكست، ولو تكست راه فوق لا كوش تاع لا سيكونس ديالي اللي هي هادي. دابا ملي كنمشي كنعمل لا بريفيزواليزاسيون كنبداو من هنا باغ اكزومبل المكان اللي كتبدا كتحرك فيه لا فيديو. باغ اكزومبل من هنا 2 سكوند. نعملو اون بريفيزواليزاسيون. كنلقاو الان بلي لافي الى ريوسي. لافي الى ريوسي جوسكا هاد لو بوين هذا. دونك كنخدم نعمل ان تراكينغ تاع هاد لا فيتر هادي ونغير في لوباسيتي ديالها وباش كيظهر لي لو تكست من الخلف، ومن هادي كيكون تكمل البروجي ديالنا.